ليبيا الصيف يحفل مع Oil Libya et la gamme de lubrifiants Axel Moteur. عسلامة جهاد. مرحبا. جهاد بالجين. مرحبا بك جهاد. مرحبا بك جهاد، تكلم فينا من تونس. شنو تعمل في الدنيا جهاد؟ Presque ممثل تجاري. ممثل تجاري. Presque عليه presque. ال presque هذه شنو؟ ممثل ولا تجاري اكثر؟ معناها لا والله بيناتهم هاك ممثل تجاري. مستج. مرحبا بك. معناها شبه ممثل تجاري. شبه ممثل تجاري. يعطيك يعطيني الصحة. Voilà. كيما منحرف وشبه منحرف. جهاد، عندك كرهبة؟ عندي، نسيبي عنده كرهبة باش ندز فاس يهزناش البحر. ايوه، هي هي هي. لا يا سيدي، مالا ركزت في الفيديو اللي موجودة على ال page فيسبوك. هو جيف. ان شاء الله ان شاء الله. جيف اي. هاي قداش من كرهبه شفت؟ هاي في بالي هكا ستة كراهب. هاي نحن déjà قلنا ستة. يعطينا الالوان. عندنا زوز احمر، زوز زرق، واحدة صفراء، واحدة gris. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, bravo. من غير قرعه جهاد، donc انت ربحت معنا اليوم ال vidange خاطر ناجي وهشام. البحر هايلة من عندكم انتم، هذه نعتبرك cadeau مش البحر من عندكم انتم قبل نسيب. شو نسيبك ما يهزك للبحر كان ما تخلص له vidange؟ لا مش هو ما عنده كرهبة يخدم به، يهز carrière ودرا شنو. كان هكا زعما vidange على الاقل نضلوا ماشيين ثلاثة البحر من زي الصيف. ماشيتين باهيين، يجي القليبيا القليبيا الهواريه عم نطلب بنزرت باهيين هذوما الكل. يا خويا يرحم والديك. يعيشك يا جهاد، donc مبروك عليك ال vidange. جهاد من تونس، ثالث تليفون هو اللي كان رابح معنا اليوم في Play Oil Libya. Play Oil Libya الصيف يحفل مع Oil Libya et la gamme de lubrifiants Axel Moteur.